صباح الخير، صباح النور على عيونكم يا أحلى متابعين. شلونكم؟ شخباركم؟ إن شاء الله بخير. وانتم تشاهدون فيديو اليوم. اشتاقيت لكم كلش هواي، وأني آسفة على التأخير بنات، ولكن شوي صار عندي ظروف وشغل، فهذا اللي أخرني ما نزلت فيديو. بنات، قبل ما نبدأ نشاهد الفيديو نصلي على الحبيب كالعادة. بنات، اللهم صل على محمد وآل محمد، كله ميزان حسناتنا وحسناتكم إن شاء الله. ولا تنسوا اللايك والاشتراك فضلا وليس أمرا. بناتي، أنا وقتها صادف يوم قدان السمك، فحبيت أنظفه وياكم. وهذا السمك أخويا صادو، طلع على الماي فصادو ودزلي اياه، وحبيت أصوره وياكم مرحلة التنظيف وكامل. بنات، ما شاء الله هنا السمك مو شكل واحد أو نوع واحد، أكثر من نوع. بس والله بنات، شقد ما أكله سمك مثل هذا السمك أنا أبد ما ماكله. ما أعرف عبانه صايد جديد ونقوله فريش، مو مثل البسوق شوي يبيعونه لنا متأخر حتى يصير بيه ريحة، بس هذا لا، شلون نقول من الشجرة على الخلاط، من صعد من الماي قبل دزلنا اياه. وعاشت ايدي والله ينطيه العافية، والله كلش خوش سمك، كلش طيب. هو نقول كل كم يوم يطلع على الماي، يصير سمك، بعد كل ما يصيد يدز الوحدة منه الخواتي. بعد اليوم صاد الصراع دز لي سمك، وحبيت انظفه وياكم واشتغلوا كامل وياكم ما شاء الله، حتى ما تعبني كلش، على السريع نظف، ولكن لما نشتري من السوق يتعبنا كلش، يتعبنا بالتنظيف بالهذا، هيجي يمرض بيدي أنا. هذا لا والله كلش كلش نوعيته زينة، ومو شكل واحد أو نوع واحد، هذا السمك ما شاء الله كلش صار طيب. وهنا مثل ما واضح لكم بنات، هذا السمك بديت أنظف فيه. أول شي أنظف الظهر ماله، هذا اللي نقول بلك ماله أو ما أعرف شو يسمونه بنات، احنا نسميه قشر، قشره ننظفه بالكامل. شوي أنا وسوس لازم ألح كلش هواي على ظهره، إلا ما ينظف فرد مرة، شوي تنجس من هذا مالته القشر، فعاد ألح كلش هواي على ظهره، ظهر السمك حيل حيل إلا ما أشوفه نظيف فرد مرة. وهنا ما شاء الله نوعيات كبار وصغار جايب، بس ما شاء الله عاشت ايدي، الله ينطيه العافية والله يحفظه ويخليه لنا إن شاء الله. كلش خوش سمك. وبنات، سبب التأخير، تأخرت عنكم الفيديوهات، صار لي كم يوم ما منزلت لكم، اعذروني. صادفت تحويلتي، تحولت من بيت لبيت، انتقلت، فتعرفون انت التحويلة كلش تتعب وتاخذ مني وقت، ولحد الآن بنات والله ما خلصت، لحد الآن أصفط وأرتب بالغراض وبعد ما خلصت، كلش تعبت والله بنات كلش، التحويلة تعب كلش، فهذا سبب التأخير أخرني عنكم. وإن شاء الله فيديوهات الجاية إن شاء الله أصور لكم ترتيب البيت وشلون شطفت وشلون رتبت الغراض إن شاء الله على الفيديوهات الجديدة. انتظروني بنات، وأتمنى تساعدوا لي هذا الفيديو أكثر مشاهدة ولايكات، حتى إن شاء الله جهودكم نحقق الساعات على 4000 ساعة بنات. واكتبوا لي تعليقات هم حلوة، وش تحبون هم اكتبوا لي بالتعليقات، حتى إن شاء الله ما أقصر وياكم. وهين مثل ما شفتوا بنات ما شاء الله سمك كلش سهل بتنظيفه، وشلون صارت كلش تلمع لمع نظيفة، هذا شكلها من الداخل إن شاء الله ما تعبني. ما أعرف بنات عاد انتو شلون طريقتكم بالتنظيف، أنا هاي طريقتي بالتنظيف السمك. هو السمك يعني شي كبار وشي صغار يعني، ومو نوعية واحدة مثل ما قلت لكم بنات بالفيديو، بداية الفيديو قلت لكم يعني مو شكل واحد، فأكثر من نوعية. ايش اسوي أنا؟ انظفها وارجع افتح الحنفية وافيحها وارجع النوب يعني لما يعني اتأكد يعني ما ظل بيها شي، كلش يعني اوسوس يعني انظفها. ما أعرف ايش يسمونها بنات، يعني نقول احنا وسواس، وسواس إذا ما أنظفها ما أرتاح. ما شاء الله كلش يعني صار طيب هذا السمك، وسويت وياها تمن أحمر وليمون، وكله خير وبركة من رب العالمين. الله يزيد هاي النعمة ويديمها لنا وما يحرمنا منها إن شاء الله يا رب العالمين. يعني بوقتها كنت مستعجلة يعني، نظفتها أنا واقفة يعني، لا خلت تختي لا خلت كل شي يعني، هيك أنا واقفة، لأن بوقتها كنت أتحول هذا الفيديو قبل ما أتحول يعني ببيتي كنت قاعدة بيه، كنت مستعجلة يعني، نظفته وخليته بالثلاجة، وثاني يوم سويته غدا. وهنا هذا التمن الأحمر بنات، إذا تحبون طريقته وتكتبوا لي بالتعليقات. هنا أول ما خلطت زيت وشعرية وفلفل أخضر وطماطم، وخلطتهم شوية يتقلبون لما، ومن الشعرية أخذت لون بنات، ضفت معجون خليته شوية ويا الدهن يتقلب، وضفت ماي حسب الكمية اللي التمن، وخليت ماجي وخليت ملح، وبديت نزلت التمن. التمن بنات يغطي يعني المي حتى يستوي عندكم. وهنا مثل ما شفت السمك، يعني ضفت له ملح وسماق، يعني هاي خلطتي للسمك بنات، ما أضيف غير الملح والسماق، كل شي يطلع طيب. فكل شي يطلع طيب بهاي الطريقة بنات، إذا تضيفون السماق ينطي طعم ونكهة للسمك كلش طيبة. وهنا مثل ما شفتوا بنات بديت أقلب وياكم، وأخذت لكم لقطات بنات من القلي مال السمك، ما شاء الله كلش طيب. وصلنا لنهاية الفيديو بنات، إذا عجبكم الفيديو لا تنسوا اللايك والاشتراك فضلا وليس أمرا، اكتبوا لنا بالتعليقات شو تحبون فيديوهات، وإن شاء الله ما أقصر وياكم. وهنا كمل غدانا وساهمنا وساهمكم مليون عافية، وأتمنى لكم ويا يا حبايب قلبي. وهنا هذا الليمون والتمن والسمك ما شاء الله كلش طيب. ووصلنا لنهاية الفيديو، مع السلامة، وانتظروني فيديوهات جديدة يا أحلى متابعين.